تونسية ونحب برشا المغرب، والمرة هذه اخترت باش نعمل دورة في الشمال. هبطنا في فاس، خدينا كرهبة أو بالأحرى طونوبيل وشدينا طريق لل nord. Les paysages في طريقنا يفتقوا. On s'est arrêté plusieurs fois باش نتفرجوا على ال nature وناخذوا تصاور حتى لين وصلنا لشفشاون. هو village صغرون كله في الازرق وبازرق، déjà شفتوه في التصاور. و bien sûr كلينا la fameuse بيسارة اللي هي soupe نتاع فول ياسر بنينه. النهار الثاني شدينا طريق الاقشور، village اخر في ال nord معروف ب les cascades. جينا عملنا فيه rando وركشنا بحذا rivière، عدينا العشويه. Sur le chemin de retour تعدينا l'auberge في طالنبوت، فيه vue على les montagnes، وتعشينا فيه كسكس بنين وروحنا. النهار اللي بعده طلعنا لطنجة، و bien sûr qui dit طنجة dit قهوة الحافة، بلاصة شعبية فيها vue على البحر. وبعديك مشينا Cap Spartel اللي فيه يتلقى l'océan Atlantique وال Méditerranée ومعروف بالفار متاعو.